طالبة هندسة معمارية إلى مقاولة. أزول، مرحبا بك في الحلقة السابعة من مولات الشي. عرفينا براسك. أرياني سكينة، أنا architecte، donc درت la formation ديالي في l'École nationale d'architecture و entrepreneuse. هضري لنا على المشاريع ديالك. Alors انا بديت exactement في 2018، donc une fois خديت الدبلوم ديالي خرجت directement درت تصميم للهندسه المعماريه، donc هذا projet الاول غادي نقول. من بعد جاو بزاف ديال les projets، من بعد منو جات اليانا ديال les foulards، جا واحد ال projet ديال الميك اب حتى هو، و finalement donc اللي يلاه صافي تقريبا واحد 5 mois وانا فيه اللي لانسيت هو تين، واحد le projet اللي غادي نقول لك اللي ما عنده علاقة بال field ديالي، بداكشي اللي كندير، ولكن اللي الحمد لله لقيت فيه راسي واللي différent de كاع هداكشي اللي درت. واش ممكن تهضري لنا اكثر على كيفاش جاتك الفكرة ديال تين؟ تين الصراحه، المهم نعاود لك exactement كيفاش جات الفكره، لانه الاغلبية ديال المشاريع اللي لانسيت كاملين كيجيو من واحد المشكل، c'est-à-dire نهار انا قلت خصني فولارات زوينين، درت projet ديال فولار. نهار قلت خصني ميك اب، درت projet ديال ال make-up. Donc تين c'était تقريبا نفس الحاجه. كنا هكا المهم معروضين لواحد مرات صاحب راجلي، كانت يلاه ولدات. اشنو غنديو معنا؟ شنو غادي نديو معنا؟ قلنا نديو شي حاجة اللي تكون شوية خارجه على العادة من غير الشوكولا، donc قلنا نديو التمر معمر. مشينا يلا خدينا داكشي، تقدينا هذا، جا الوقيته ديال ال packaging. ال packaging كيف ما كنقولوا حالته ما فيه ما يتشاف، mais bien sûr que دينا داكشي، on l'a offert. Juste après هكا انا و mon mari، هو يقول لي، قلت ليه شنو بان لك؟ راه بالنسبة لي هادي niche produit واعر، le prix واعر، ال packaging خايب، اجي ناخذو من عند هاد السيد ونهضر معاه داك الساعات، نشوف les saveurs اللي يمكن لينا نديرو et tout، ونبدلو ال packaging ونبدلو الثمن tout simplement. قال لي سير توكلي على الله. صافي بحال هكا بدات l'idée. Donc في الاول هاد كان projet اللي غادي يكون ديال التمر معمر، peut-être revisité، يعني بواحد les saveurs اللي شوية عمرنا ما شفناهم، ولكن بدات بالتمر. Donc واحد النهار كنا كنشوفوا هكا la story ديال جلال عويطه، c'est un influenceur، وكان كيهضر على الشريحه، كيفاش انه حنايا واحد البلاد اللي تبارك الله عندنا الشريحة كثيرة وعندنا مناطق كثيرة كيخدموا فيها، زعما عندهم الشريحة معروفين بها، ولكن ما كنستغلوهاش بزاف، ما مطورينهاش. هكذا switch زعما on a switché، هكا on a switché l'idée، قلنا في بلاصة ما نديرو التمر غادي نديرو الشريحه. Donc الفكرة جات من هنايا، جات بدات بطريقة اللي غادي نقول لك عفويه، اللي par la suite طورات ولات هي تين. كيفاش تغير الروتين ديالك من مورا ما وليتي مولات الشي؟ سؤال صعيب، لانه ما كتبقاش عندك واحد التوقيت، واحد النظام، واحد justement واحد la routine. بالعكس، كتولي نهار كامل وانتيا في l'entrepreneuriat، فاش كتفيق حتى كتنعس، وفاش كتنعس وكتبقى هكا كتخمم في le projet ديالك ولا اشنو غادي ندير من بعد، ولا عندك شي مشكل مع شي fournisseur ولا. Donc c'est vraiment ما كاينش une routine غادي نقول لك، ولكن نهاري تبدل المحسن، حياتي كاملة تبدلت المحسن، لانه من نهار بديت l'entrepreneuriat، bien sûr كيكونوا les hauts et les bas. زعما الحاجة اللي الواحد خصو يعرف هو انه l'entrepreneuriat ماشي كامله زوينه، ماشي كاملة سهله، ولكن في هادوك les hauts et les bas، سبحان الله، فاش كتكون شي حاجة كتعجبك وكتبغيها، واخا يعني كتهرس مرة وجوج وثلاثه، كيبقى ديما عندك داك الشغف وداك الحب ديال انك تزيد القدام. Donc حياتي الحمد لله زادت القدام. شنو الحاجة اللي بدلات فيك المقاوله؟ المقاوله الصراحة بدلات فيا بزاف ديال الحوايج، من بدلات فيا كلشي، كيفاش كنتعامل مع الناس، كيفاش كنهضر، كيفاش كنلقى الفكرة ديال المشروع من الاول حتى الاخر. يعني المقاوله خصنا نبداو من نهار كتجيك الفكرة وكيفاش هذيك الفكرة غادي تطورها، كيفاش غادي تحطها للواقع حتى كيكون عندك المنتوج par la suite. Donc علمتني انه اولا نفكر بواحد الطريقة اللي تكون عقلانيه، غادي نقول terre à terre، يعني ما كتبقاش غير تحلم وتقول غادي ندير وغادي نفعل، كتمشي لداكشي اللي palpable. فهذه اول حاجة نقدر نقول لك علمتني انه نتحاور مع ناس، نعرف ناس. علمتني aussi نقلب على مثلا غير انه تلقى fournisseur، شي حاجة اللي كانت كتبان ليا صعيبه، ولا كيفاش غادي ندير نلقى، كيفاش غندير ال packaging، شي حاجة صعيبه. donc بالنسبة لي علمت لي كلشي، علمتني كيفاش نبدا من الاول حتى الاخر، كيفاش انه ما نستسلمش. donc هذه مهمه، لان كيف ما قلت لك l'entrepreneuriat c'est des hauts et les bas، وهادوك les bas des fois كيكونوا صعابين. خصك mentalement تكون مستعد انه ماشي كل نهار غيكون زوين، ماشي الناس كاملين زوينين. شكون اللي دعمك في بداية المشوار ديالك؟ الصراحة les parents ديالي، يعني والديا من اول نهار. واخا يعني دعم ماشي لابد يكون مادي، des fois كيكون غير معنوي، وكنظن انه احسن دعم هو داك الدعم المعنوي. كيقول لك oui vas-y، حنايا فخورين بك، تبارك الله عليك. الحمد لله والديا عمرهم ما وقفوا، زعما ما وقفوا قدام شي projet. واخا في الاول ما كانوش كيفهموا كلشي، زعما ما كنقولش لك راه كانوا كيفهموا كيقولوا لي يا سيري تبارك الله عليك مزيان، لا، في الاول بزاف د الحوايج ما كانوش كيفهموا، وكانوا كيصحابهم باللي par manque de يعني de ressources. واش خاصك شي حاجة بنتي؟ واش عندك مشكل؟ واش ما عندكش فلوس؟ قولي لينا نعاونوك. يعني في الاول كانت الفكرة كتمشي انه الا كديري مشروع راه automatiquement على ود الفلوس. bien sûr على ود الفلوس، ما كاينش شي حد اللي ما كيديرش شي حاجة على ود الفلوس، ولكن ماشي غير على ود le volet نقول matériel، كان اكثر واحد l'accomplissement اللي كنحس به. فنهار فهموا هاد القضية ولاو بالعكس كيقولوا لي vas-y، احتاجيتي اي حاجة حنا هنا، احتاجيتي نصائح، احتاجيتي هذا، احتاجيتي شي حد يوقف معاك، on est là. donc نقدر نقول لك ان اول وحدين كانوا les parents ديالي، وخويا حتى هو bien sûr، زعما la petite famille كاملة عاوناتني. وثاني انسان نقدر نقول لك هو الزوج ديالي، يعني mon mari عمرو ما وقف عائق في التطور ديالي. وهذه واحد الحاجة اللي مهمه، وكنحس براسي très chanceuse، لانه اي فكرة قلت ليه كيدعمني، اي تخربيقه قلت ليه، يعني même pas des fois راه شي حوايج اللي كيبان لك impossible ديريهم كيقول لي ايه vas-y مزيان تبارك الله عليك نعاونك. فاش كتدور راسك بناس بحال هكذا كنظن انه automatiquement كتقدر تعطي شي حاجه. ديما الواحد يدور راسو بالناس اللي يقدروا يزيدوا به القدام. فاش كنقول لك يزيدوا بك القدام ماشي يعطوك فلوس ولا يعطوك شي حاجة matérielle، راه غير كتفيق الصباح وكتلقى واحد كيقول لك مزيان، كمل بحال هكا. كتكوني down، كتكوني vraiment داك الصباح ما باغا حتى تخدمي، ولا طالع عليك داكشي في راسك ولا هذا، غير le fait ان كاين شي واحد اللي كي motiver ك، بالنسبة ليا هادشي ما عندوش ثمن. و bien évidemment صحابي و mes amis كاملين، يعني عندي واحد بالنسبة ليا نعمه انه ندور راسي بناس اللي كيبغوا ليا الخير قبل ما يبغوه راسهم. فكنظن ان هادو هما الناس اللي عاونوني وخلاوني نزيد القدام. قولي لينا شنو هي اصعب خطوة جاتك؟ كنظن يعني في l'entrepreneuriat كاملة وفي المقاوله كاملة كاين بزاف ديال المصاعب اللي كيقدروا تلقايهم كل نهار. واش كاين شي حاجة بالضبط؟ ما قدرتش نستحضر دابا شي حاجه، لانه كاين بزاف. يعني في النهار ديالك لابد كتلقاي مشكل ولا جوج ولا ثلاثه، que ce soit في تين، que ce soit في تصميم، que ce soit في les projets كاملين زعما اللي كنحاول ندير ولا الافكار اللي يلاه كندير. مصاعب كنظن اي واحد في اي خدمة كيدير راه كيلقى مصاعب قدامه. mais فاش كدير الحاجة وكتكون en entrepreneuriat وكدير الحاجة اللي كتبغي، كيف ما قلت قبل، راه كتخطى هاد المصاعب وكيوليو يجيوك كتضحك عليهم من بعد. ما عرفتش، مثلا عندي par exemple تين، قبل ما ن lancer، جميع انواع المصاعب اللي يمكن لك تخيليها وقعوا ليا. مشات ليا la vidéo، مشاو ليا les teasers، ما لقيتش les ال fournisseur ديالي ديال ال packaging اخر لحظة خلاني. المهم عطا الله، mais المصاعب كانوا كثار. في كل projet كتلقاي des problèmes، mais في الاخر فاش هكا كترجعي كتقولي يا سبحان الله، انا تجاوزتهم وهنا راني غادا لقدام، ومازال ربي مخبي ليا مصاعب اخرى من هنا لقدام. mais سبحان الله الواحد يقدر يتجاوزهم الا كان اولا ثقته في الله سبحانه وتعالى كبيره. حيت ديما فاش كنبدا اي حاجة كيف ما بغات تكون كنقول انا بديت، مثلا نجحت ولا ما نجحتش. كنعرف باللي ربي كاين معايا، donc الله سبحانه وتعالى معايا في اي خطوه. وهكذا فاش كتسلم الامر ديالك كنظن كتبدا وانت مرتاح. باش تنصحي العيالات اللي باغيين يدخلوا المجال المقاوله؟ اللي غادي نقدر نقول العيالات هما زعموا، لان كتقولي اشنو غادي نخسر كاع. هذه هي الحاجة اللي خصك تسولي راسك. ها انا بديت هذا ال projet، ها هو كاع ما صدقش، اشنو غادي تخسري؟ donc زعمي، توكلي على الله، سيري للقدام. راه خصك غير تبداي الفكره، بعض المرات خصك ديري غير بالاسباب باش ان شاء الله تنجحي في داكشي اللي باغا. شنو هي لتسهيجوت بالنسبة لك؟ ليت صراحة كنت في الوقيته اللي كنتو كديروا les mails، donc vraiment كانوا دوك les mails واحد الحافز، واحد الجرعة ديال الطاقة الايجابية كانت كتجينا منهم. et كنظن زعما ما غنهضرش على les programmes اللي درتو في الاخر، لان malheureusement ما كانتش عندي القدرة انه نكون فيهم، ولكن غادي نهضر على هاجر en soi، لان هاجر بالنسبة لي هي ليتس هيجويت. donc هاجر هو المثال ديال المراة اللي بحال كيفاش غنقول لكم، باغا توصل وتوصل. وهذا واحد le concept مهم بزاف. الى كل واحد فينا غير كيقول عندي مثلا عندي واحد الحاجة يمكن ليا نعاون بها انسان واحد اخر، غير معلومة تقدر تعاون واحد الانسان باش يزيد القدام وكيعطيها، فهذيك هي الدنيا وما فيها. وكنظن ان هاجر elle est comme ça، يعني عندها شبر ديال المعلومة كتعطيه لك. فكنظن ان كل واحد فينا كان كيمشي بهذا المنظور ديال انه اولا الرزق بيد الله، فإلا عطيتي فكرة ولا عطيتي حتى fournisseur ولا عطيتي واحد l'adresse ولا عطيتي اي معلومة اللي يمكن لها تنفع واحد الانسان، راه ما كيعنيش انه غياخذ لك رزقك وانت غادي تبقى هكذا جالس. كون كل واحد يعرف انه الرزق بيد الله، وانه الا عطيتي بالعكس راه ربي غادي يجيب لك شي حاجة بواحد الطريقة اخرى وما تعرفش هذاك الانسان كيفاش يمكن ليه يعاونك من بعد، كنظن انه كنا كاملين نزيدوا للقدام. donc ليت هي جويت بالنسبة ليا c'est هاجر. وهاجر كيف ما قلت بالنسبة ليا انسانه اللي باغا الخير للناس وباغا ان جميع العيالات يقدروا يوصلوا للقدام. تنتي زعمي وبداي دابا.